اريد اشتم هوى ما بي نوايا الناس. يعجبني القلم ما يحكي بس مفهوم. شحط لهم لجل بالدمعة ما يطعنون. الناس ويا الذياب لا عيب اساويها. نذرت لهم ثلج جازوني حفنة نار، وفرشت اخلاقي سفرة وداسوا عليها. عشت ويا البشر مثل المطر والغيم، تمطرني ولمن تحتاج ارد ليها. عشت ويا البشر مثل المطر والغيم، تمطرني ولمن تحتاج ارد ليها. انا مأمن صبح يم ناس دمهم ليل، زحمة لا تلزم كعبة بيديها. وانا حكاية عتب متشبهة بذنون، ونوايا الناس حوت وتستلذ بيها. انا مأمن صبح يم ناس دمهم ليل، زحمة لا تلزم كعبة بيديها. وانا حكاية عتب متشبهة بذنون، ونوايا الناس حوت وتستلذ بيها. اريد اشتم هوى ما بي نوايا الناس، نواياهم حقد والبير ماضيها. يدفنون الغصن ظنهم يموت الياس، نسوا الاغصان شف القاع يحييها. يدفنون الغصن ظنهم يموت الياس، نسوا الاغصان شف القاع يحييها. ما عاتب بعد انا كنت غلطان، شجرة وأمنت بالفاس يسقيها. وما صدق بعد من نسمع اي وعود، اطب دور الاصم وارتاح تاليها. تعجبني الجثث من تندفن ترتاح، ما تسمع حكي ولا فتنة تاذيها. ويعجبني القلم ما يحكي بس مفهوم. تعجبني الجثث من تندفن ترتاح، ما تسمع حكي ولا فتنة تاذيها. ويعجبني القلم ما يحكي بس مفهوم، يشيل سوالفه وعلى الورقة يجفيها. عشت دور القلم بس ربعي مو شوراق، ما فهموا دمعتي ولا معانيها، ما فهموا دمعتي ولا معانيها.